السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة اختكم مبلة، في قناتها صحتي في جمالي وجمالي في صحتي. مرحبا بالناس الجداد، مرحبا بالناس القدام، مرحبا بالجميع. كنرحب بجميع الاخوات والاخوه اللي يلا انضموا للقناه ديالي، وكنقول لهم شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، على التشجيعات ديالكم، على لي كومونتير زوينين ديالكم. كنتقاد في الجلسه. كنتمنى لكم تنتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. كنتمنى هذا الفيديو اللي كرهت لكم ينالوا اعجابكم. كنشكركم على الدعم ديالكم، على التشجيعات ديالكم. الاخوات اللي قبل ما نبدا في لا فيديو ديما كنسالكم هذا الفيسبوك والانستغرام اللي بزاف الناس كيبغيو يجيو ليه كيدوزو عندي، اللي هو الانستغرام ديالي بدراوي تيري بالويت جمالي تيري بالويت في صحتي. مرحبا بكم فيه. اولا الفيسبوك لبنى الرئيس لبنى، الواتساب 06 تيت. كملوا من عندكم. قريب ان شاء الله ندير لكم واحد الجروب في واتساب اللي بغى شي حاجه يدوز ليه ان شاء الله يا ربي. كنتسنى غير نقاد واحد التليفون باذن الله. كما كتشوفوا في العنوان بزاف ديال الاخوات بزاف ديال الاخوات اللي فريمون باغيين يزيدوا في الوزن، ولكن ليزانغريديون ولا المكونات ما يكونوش كثيرين بزاف. والاخت ديالكم لبنى ديما كتخاف لكم على الدراهم ديالكم اللي هما صراحه بزاف ديال الاخوات اللي كيكونوا مضرورين. بمناسبة الدخول المدرسي، بمناسبة بداية الخدمة، بمناسبة لا فاتيغ، بمناسبة الطنطون ديالنا ما كيكونش هو هذا، كتشينا الشهية ديال الماكلة. فريمون جبت لكم واحد المكونات اللي فريمون جد رائعين وجد ساهلين وما يكلفوناش دراهم بزاف كما كتقول لكم اختكم لبنى. ولكن قبل ما تشوفوا لا فيديو، قبل ما ندوي في لي زانغريديون، كنبغي نقول لكم ما تنساوش تبارطاجيو، تدقوا الجرس، تخلي كومونتير زوين بحالكم باش يوصلكم ديما الجديد ديال اختكم لبنى ان شاء الله يا ربي. وما ننساش الاخوات اللي قالوا لي لبنى راه ما بقاوش كيوصلونا لي فيديو ديالك، واش ما بقيتش كتحط لي فيديو؟ لبنى باقا تحط لي فيديو في الانستغرام، في اليوتيوب، في واتساب، فيسبوك، في اي بلاصه. مي تقدر تكون انتنا ديزاكتيفي لك الجرس وما تبهتيلوش، ولا ما ديروش حتى تشوفي ملي كنأكتيفيو الجرس كيعطيونا 3 ديال داك الجرس، كيعطيونا 3 ديال اللعيبات السماعات. وحده اللي كتكون كامله قريه، وحده كتكون خاويه من الوسط فيها 2 شرطات من التحت، وحده كتكون خاويه 3 مرات. حنا كنكبركم على ديك الاولى اللي كتكون كلها قريه. هذاك هو باش كيوصلوك الشعارات ولا الشعارات هذيك اللي الجديد ديال اختك لبنى. سيري ليها ديزاكتيفي الجرس واللي اكتيفيه باش يوصلك ديما الجديد ديال اختك لبنى ان شاء الله يا ربي. الوصفه كالتالي، ما فيهاش بزاف، فيها ديك شي قليل. اول حاجه اللي هما هادو، ما عرفتش يبانوا لكم ولا لا، انا نقول لكم نوريه لكم المكونات هما كالتالي. ها هما المكونات فيها زبيب وفيها كاوكاو. هادو هما المكونات البنات، ما فيهمش بزاف. الزبيب صراحه فريمون زوين بزاف للزياده في الوزن. من الاحسن خذوا البلدي، انا لقيت غير رومي صراحه حدايا ما صاب الخدمه. المكون الثاني اللي هو الكاوكاو، من الاحسن البنات ما ناخذوش الكاوكاو الغليظ، ناخذوا داك الاحمر الصغيور. حتى هو كيكون فيه زايد في السعرات الحراريه. هبط الكاميرا كتهبط، صاينو نقادو الكاميرا الله يرحمكم الوالدين. مزيان دابا اوبس، لا ماشي مزيان. اوبس هكا مزيان. دونك كما قلت لكم زبيب من الاحسن البنات ناخذوا. شوفي الرغد توش عليا، ناخذوا البلدي كيبان لكم. المهم انا وريته لكم وعاودت. كاوكاو ناخذوا هذا الرقيق الاحمر، ما ناخذوش الغليظ. اول حاجه البنات زبيب ما نقبطوش وناكلوه هكا. المكونات ديالها قبل ما نكمل لكم المكونات نسيت عطيتكم الطريقه. وزائد بيرلي. البنات اللي يقولوا لي ديما كتهضري على بيرلي، انا تعجبني بيرلي، من غير بيرلي صراحه ما تعجبنيش بزاف ديال دانون لا ياغورت. ديما من الاحسن انا نديرو بيرلي، ولكن ما كيعجبكش بيرلي خدي دانون ياغورت عادي، ماشي بالضروري اي ياغورت يخدم لك في هذه الوصفه هذه. انا كيعجبني ديال بيرلي.
والناس اللي يقول لي كديري اشهار، ما كنديرش اشهار، والله ما كندير اشهار، انتم حلفتوني بالله نهار ندير الاشهار نقولها لكم على الرسولين، ماشي مشكل. الوصفه كالتالي، فيها هاد لي زانغريديون، فيها كاوكاو، فيها زبيب، فيها بيرلي. كيفاش نخدموا هاد الوصفه هادي؟ هاد الوصفه هادي الزبيب البنات كيكون شويه قاصح، كاين اللي البنات ما كيبغيوش هكا قاصح. كناخذوا واحد 3 ديال المعالق ولا 4 ديال الزبيب، كنفزقوهم في واحد الكاس ديال الماء. من بعد داك الماء كنشربوه في الصباح. والزبيب كناخذوا مثلا ناخذ 3 المعالق ديال الزبيب، كناخذوا 3 المعالق ديال الكاوكاو، كناخذوهم متساويين. الزبيب كنخليوه هكاك، ملي كاوكاو كنطحنوه، كاوكاو كنطحنوه باش كيولينا شكل بودره، وكان باش كيزيدنا يطلق لنا داك السعرات الحراريه ديالو مزيانه، لان فريمون هاد الزبيب وكاوكاو كيظهر لنا حتى المعالم الانثويه بصفه جد رائعه. كناخذوهم ملي كنطحنوا داك الكاوكاو وداك الزبيب، كناخذوهم كنديروهم في واحد الكاس ديال الياغورت، ولا في واحد كنخرج ياغورت في كاس ولا شي حاجه. المهم انا كندير هكا، كنحل وكندير فيه صراحه. مي دابا انا حبست، مابقيتش كندير زياده في الوزن بزاف، وليت كنقص لان كندير ريجيم باش نقص شويه، غلطيت بزاف. البنات اللي يشوفوني قبل في الفيديو قبل ماشي ديال دابا، كانت عندي واحد الاخت سميتها ابتسام، ابتسام قالت لي بنات زدتي بزاف، شنو سر الجمال ديالك، شنو سر قلت شوف الوصفات اللي كنحط لكم كنديرهم، ما كنديرش شي حاجه من غير هذا الشيء هذا صراحه. دابا الحمد لله حبست. شوفوا البنات حاولوا تهنيو هذا، الا هنيتو هذا كتكون القضيه جد جد رائعه. حتى الوصفه كتعطينا واحد النتيجه بالزربه، ملي كان الدماغ ديالنا خدام ما عطيناش وصفه النتيجه ديالها ما عطيهالناش صراحه. هذه هي الوصفه ما فيهاش بزاف. كما قلت لكم كناخذوها قبل الماكله ولا مور الماكله ماشي مشكل صراحه. انايا كنت كناخذها مور الماكله حيت كندير فيها الزنجلان، مي هذه ما كنديرش فيها الزنجلان، كناخذها مور الماكله وقبل الماكله ماشي مشكل، في اي وقت ما عنديش مشكل. وضبي عليها هاد الوصفه هادي، ما ديريهاش 3 مرات في النهار، ديريها غير 2 مرات في النهار، بركه عليك فريمون تشوفي النتيجه جد جد رائعه وغير مكلفه. هذه هي الوصفه ما فيهاش بزاف. جينا لافان ديال الفيديو، ولكن قبل ما نجيو لافان ديال الفيديو كنتمنى من الله هاد الفيديو اللي كنحط لكم ينالوا اعجابكم. كنتمنى من الله اللي كيتفرج في السلسله ديال اختكم لبنى في قناه بوز تيفي على برنامج كوفي وايد سمسمه، نكون كننال اعجابكم وكان نفيدكم وكتستافدوا معايا ان شاء الله يا ربي. فريمون وحلقات اللي كنصوروا شويه صعابين بزاف، ولكن على وجه المتتبعين ديالي اللي كتسميو معنايا الفاميلا ديالي ولا العائله ديالي كيهون اي حاجه ان شاء الله يا ربي. دابا نحط لكم حتى اللين ديال القناه ديال الاخت سهام اللي من هنا كنقولها المزيد لك من التالق والعطاء في القناه ديالك وفي على برنامج كوفي وايد سمسمه اللي فريمون صراحه كتخدمي ليه بزاف كتصرى عليه بزاف، حتى حاجه ما سهله. كنتمنى من الله داكشي اللي بغيتو واللي بغيتو نتوما توصلوا له ان شاء الله يا ربي. انا الحلم ديالي صراحه، الحلم ديالي ندير حتى البرنامج ديالي وندير واحد توصل القناه ديالي ان شاء الله العالميه، علاش لا. والحلم ديالي حتى هو فيديو من الفيديوهات ديالي يطلع في طوندونس. بليز البنات عاونوني، البنات والدراري دابا انا وليت كنقول البنات عاونوني بلي بارطاج بهاشتاغ لبنى بدراوي باش ان شاء الله علاش لا شي فيديو. انا طلبت غير فيديو واحد ماشي بزاف، فيديو من الفيديوهات ديالي كاملين يطلع في طوندونس ان شاء الله يا ربي. وعلاش لا فريمون البنات بغيت نقول لكم اللي بغات الدعم مرحبا بها، تسدوا ندير الخاص اللي في الفيسبوك ديالي اللي هو لبنى بدراوي، او لا الانستغرام لبنى تيلي بلويت جمالي في صحتي. مرحبا بكم كاملين. شكرا لكم على الدعم ديالكم، شكرا لكم على البارطاج ديالكم، تنموت عليكم. الى فيديو مقبل ان شاء الله. كنتمنى من الله ما نكونش كنبخل عليكم باي حاجه سولتوني عليها كتجاوبكم عليها، وما تقلقوش مني. ما بقيتش كنجاوب بزاف، ماشي ما بقيتش كنجاوب بزاف، كنتعطل في الجواب صراحه البنات. فريمون انا قلت لكم هذا البرنامج ديال كوفي وايد سمسمه خدا لي من وقتي شويه بحكم الخدمه، كنكون عندي بزاف
بحكم كتمشي للدار كتوقفي هادي ما كنساليش باش نجاوبكم دغيا، كنتعطل عليكم. ما تقلقوش مني، اختكم هنا كتموت عليكم. الى فيديو مقبل ان شاء الله، ما تزابيوش.